لم تكن السماء زرقاء في ذلك اليوم، ولم يتذكر أحد متى كانت آخر مرة كذلك. كانت معلقة فوق قرية السلوان كقبة نحاسية صدئة يترشح منها ضوء باهت ومريض يجعل ظلال الناس طويلة وضعيفة. كان يونس الصياد العجوز الذي تجعد وجهه كخريطة بحرية قديمة يجلس على حافة قاربه المتآكل يحدق في الأفق، حيث كان يلتقي البحر بالسماء في خط ضبابي أحمر لا نهاية له. لم يعد البحر أزرق أيضا، لقد كان لونه أخضر داكنا ثقيلا كأنه يحتضر. لقد أخلوا بالميزان قبل سنوات حين كان شابا. كانت الحياة في السلوان نشيدا بسيطا ومتناغما. كان البحر كريما يمنحهم أسماكه الفضية اللامعة، وكانت السماء صافية تضحك لهم شمسا دافئة وتمطر عليهم غيثا مباركا. وكانت الطيور المهاجرة ترسم في الأفق لوحات موسمية بديعة. لكن كل ذلك تغير ببطء شديد في البداية كزحف خفي لمرض لا يرى، ثم تسارع كل شيء فجأة. بدأ الأمر بالحرارة، صيف يتبع صيفا، وكل واحد أشد قسوة من الذي سبقه. بدأت الشمس التي كانت يوما صديقة تتحول إلى عدو لذوي جمرة ملتهبة في كبد السماء. ثم جاءت قلة المطر، جفت الآبار وتشققت الأرض في الحقول المحيطة بالقرية كوجه رجل يحتضر من العطش. بدأ الناس يتذمرون، لكنهم كانوا يعزون الأمر إلى دورة الطبيعة، إلى تقلبات الطقس. كانوا يلهثون وراء سراب التقدم الذي وعدتهم به المدن الكبرى البعيدة. بنو مصانع صغيرة على الساحل تلقي بنفاياتها الكيميائية في الماء خلسة تحت جنح الظلام. ملأوا الأجواء بدخان سياراتهم ومولداتهم، معتقدين أن السماء واسعة بما يكفي لتستوعب حماقاتهم. كان يونس يرى الآيات تتلى عليهم، لكنهم كانوا عنها معرضين. البحر يئن، لم أعد أسمع غناؤه ليلا. أسماكه أصبحت قليلة ومريضة، كانوا يضحكون منه ويسمونه عجوز الخرافات. كان ماجد الشاب الثري الذي ورث مصنع تعليب الأسماك عن أبيه يربت على كتفه ساخرا: يا عم يونس، العالم يتغير، يجب أن نواكب العصر. هذه هي التنمية، لا تقلق، لدينا سفن تبريد عملاقة ستجلب لنا الأسماك من أقاصي الأرض. لكن يونس كان يعلم أن الأمر ليس بهذه البساطة. لم يكن الأمر يتعلق بالأسماك فقط، لقد كان يتعلق بالنسيج الكوني كله. لقد رأى الطيور المهاجرة تتوقف عن المجيء، رأى الشعب المرجانية التي كانت تزدهر قرب الشاطئ تتحول إلى هياكل عظمية بيضاء شاحبة. كان يشعر بحمى الأرض في باطن قدميه الحافيتين وهو يمشي على الرمال التي أصبحت تحرق كالجمر حتى بعد الغروب. ثم جاء اليوم الذي أطلق عليه يونس في سره اسم بداية روج كيامات. روج كيامات، القيامة الحمراء. استيقظت القرية على رائحة لا تطاق، رائحة عفن وموت وكبريت رعى الناس إلى الشاطئ لجدوى البحر قد تقي أعلى رمالهم جيشا من الكائنات الميتة. ملايين الأسماك الصغيرة والكبيرة طافية على سطح الماء الذي تحول لونه إلى الأحمر الدموي. كانت بقعة حمراء هائلة تمتد الأميال في كلاتجاه كجرح غائر في جسد المحيط. صرخ الأطفال وتقيئة النساء، ووقف الرجال مذهولين أمام هذا المشهد. المروة، قال علماء من المدينة جاءوا على عجل إنها ظاهرة المد الأحمر، تكاثر لنوع من الطحالب السامة بسبب ارتفاع درجة حرارة المياه والتلوث تحدث بلغة علمية باردة عن نقص الأكسجين والسموم العصبية. لكن يونس رأى ما هو أعمق، رآها أول رسالة واضحة من روج كيامات. لقد أعلن البحر عن موته بعد المد الأحمر. لم يعد شيء كما كان. ماتت صناعة صيد الأسماك في السلوان تماما. أغلق ماجد مصنعه بعد أن أفلس، وأصبح يجوب القرية كشبح هائم بعيون زائغة، وقد غز الشيب شعره. أصبح الناس أشد فقرا وأكثر يأسا. بدأوا ينظرون إلى يونس نظرات مختلفة، لم تعد نظرات سخرية بل نظرات خوف وتساؤل. كانوا يرون فيه رجلا رأى الحقيقة قبلهم، لكنهم كانوا يخشون سؤاله عما رآه أيضا في المستقبل. لم تتوقف الآيات. بعد موت البحر جاء دور السماء. في أحد فصول الصيف التي تجاوزت كل مقاييس الحرارة، اندلعت حرائق هائلة في الغابات الجافة على الجبال المطلة على القرية.
لم تكن حرائق عادية، كانت وحوشا من لهب تلتهم كل شيء في طريقها بجوع لا يرتوي. لم تستطع فرق الإطفاء فعل شيء. كانت الرياح الحارة والجافة تحمل الجمر لمسافات بعيدة وتشعل بؤرا جديدة في كل مكان. لأيام وليال شاهد أهل السلوان الجبال وهي تحترق، وسمعوا دوي انفجار الأشجار كأصوات المدافع في حرب طاحنة. غطى الدخان والرماد كل شيء. لم تعد السماء نحاسية صدئة، بل أصبحت حمراء قانئة، حمراء بلون الدم والنار. كانت الشمس قرصا برتقاليا باهتا خلف حجاب الدخان الكثيف، والقمر ليلا كان يظهر كبقعة دم متخثر. أصبح الهواء ثقيلا محملا برائحة الحريق والموت، يؤذي العيون ويخنق الصدور. كان الناس يسعلون بلا توقف، وأصيب الأطفال بأمراض تنفسية غريبة. كانت هذه هي المرحلة الثانية من روج كيامات، السماء الحمراء. لم يعد هناك نهار واضح أو ليل واضح، كان الوقت كله عبارة عن شفق أحمر طويل ومخيف، شفق الهلاك. بدأ الناس يغادرون السلوان. فر من استطاع منهم سبيلا، حاملين ما خف وزنه وغلى ثمنه، متجهين نحو مدن الداخل التي لم تصلها الكارثة بعد، غير مدركين أنهم يفرون من قدر يلاحق الجميع. بقيت في القرية قلة من العجزة والفقراء الذين لا يملكون مكانا آخر يذهبون إليه. ويونس لم يفكر يونس في الرحيل قط. كان هذا عالمه، هذا هو البحر الذي عاش معه، وهذه هي السماء التي راقبها طوال حياته. شعر أنه يجب أن يبقى ليشهد النهاية، ليقرأ السطور الأخيرة من القصة. مع السماء الحمراء جاءت العواصف، لكنها لم تكن عواصف مطر، كانت عواصف رملية وغبارية لم تشهدها المنطقة من قبل. كانت الرياح تهب من الصحاري التي تمدت واتهمت الأراضي الزراعية، حاملة معها أطنانا من الرمال الحمراء التي خلفتها الحرائق والجفاف. كانت العواصف تضرب القرية كجيش غاضب، تدفن البيوت وتكسر النوافذ وتجعل التنفس في الخارج مستحيلا. كانت الأرض نفسها قد أعلنت غضبها. الأرض الحمراء، بحر أحمر، سماء حمراء، أرض حمراء. لقد اكتملت ألوان روج كيامات. في أحد الأيام، بينما كان يونس يصلح شبكته القديمة التي لم يعد لها فائدة، بدافع العادة فقط رأى مجموعة من الناس تقترب منه. كان في مقدمتهم ماجد الذي أصبح هيكلا عظميا يكسوه جلد شاحب. يا عم يونس، لقد كنت على حق، لقد كنا عميانا صما بكما، لقد تجاهلنا كل التحذيرات. ماذا سيحدث الآن؟ أخبرنا أرجوك، هل هناك أمل؟ نظر يونس إلى وجوههم الشاحبة المذعورة التي لطخها الغبار الأحمر. رأى في عيونهم الرعب المطلق الذي يأتي بعد فوات الأوان. هز رأسه ببطء، ليس يأسا بل حزنا عميقا على جنس أعطي كل شيء فاختار أن يدمر كل شيء. الأمل كان في كل سمكة تسبح، وفي كل طائر يهاجر، وفي كل قطرة مطر تسقط. الأمل كان في الميزان الذي أمرنا ألا نطغى فيه، لكنكم طغيتم، كسرتم الميزان. والآن ليس وقت الأمل، إنه وقت الحصاد. أنتم لا تحصدون إلا ما زرعتم. ارتعش ماجد وسقط على ركبتيه وبدأ ينتحب بصوت عال، وانضم إليه الآخرون في بكاء جماعي مرير، لكن بكاءهم ضاع في صوت الريح الحمراء التي بدأت تعوي من جديد. في تلك الليلة لم يستطع يونس النوم. كان هناك شيء مختلف في الهواء، هدوء غريب وموتر. خرج من كوخه ووقف على الشاطئ. كانت السماء حمراء كالجحيم والنجوم مختفية تماما. نظر إلى البحر، كان ساكنا بلا أمواج، كمرآة سوداء تعكس الضوء الأحمر المخيف. ثم بدأ الأمر. في البداية كان مجرد همهمة خفيفة قادمة من الأعماق، اهتزاز شعر به في قدميه ثم في كل جسده. ثم بدأت تظهر فقاعات على سطح الماء، فقاعات صغيرة في البداية ثم أكبر وأكبر. بدأت الهمهمة تتحول إلى أزيز عال كصوت غليان قدر ضخم. اتسعت عينا يونس رعبا وهو يدرك ما يحدث. لقد قرأ عنه في الكتب القديمة، وعيد ظنه الناس مجرد أسطورة. وإذا البحار سجرت، بدأ البحر يغلي. لم يكن غليانا عاديا، كانت المياه تتحول إلى بخار كثيف وأحمر يتصاعد نحو السماء الحمراء في أعمدة دوارة.
ارتفعت حرارة الهواء بشكل لا يطاق في ثوان. بدأ الرمل تحت قدمي يونس يذوب ويتحول إلى زجاج أسود. كان صوت البحر وهو يغلي ويتبخر يصم الآذان، صوت نهاية العالم ذاته. نظر يونس حوله. كانت بيوت القرية المهجورة تشتعل ذاتيا من فرط الحرارة. كان كل شيء يذوب وينصهر. لم يكن هناك صراخ، فقد انتهى وقت الصراخ. لم يكن هناك أحد ليرى هذا المشهد سوى يونس. الشاهد الأخير وقف هناك لا يحاول الهرب، فقد أدرك أنه لا يوجد مكان يهرب إليه. شعر بجلده يبدأ بالاحتراق، لكنه لم يعد يشعر بالألم. كان مفتونا بالرعب المطلق للمشهد. البحر الذي كان مصدر الحياة أصبح الآن فوهة بركان عملاقة تبتلع نفسها وتبتلع العالم معها. السماء والأرض والبحر كلها تلتهب في فرن كوني واحد. وبينما كان البخار الأحمر الحارق يلفه، وبينما كان العالم من حوله يتحول إلى جحيم سائل، خطرت ببال يونس فكرة أخيرة واضحة كوضوح الكريستال في قلب العاصفة النارية. لم تكن تلك هي النهاية. لقد كان مجرد فتح الستار على مسرح هروج كيامات الحقيقي.